السلام عليكم، أهلا بكم في الحلقة التانية من كورس الصوتيات. الصوتيات اللي هو الفونيتكس أو الفونكس، اللي للمبتدئين بتبقى فونكس. طيب احنا هناخد معلومات صغيرة قوي، هناخد short A. احنا خدنا long A زي كلمة mate، صح؟ تمام. تعالوا نعرف ايه هي short A. short A بتتنطق نطقها زي كات، كلمة معروفة عندنا كلنا بننطقها صح. كات دي اسمها شورت اي، ودي النطق الصوت التاني من الست أصوات لحرف ال A، أو حرف ال A الأصوات اللي بتطلع منه. طيب ايه العلامات المميزة للشورت A؟ ركز معايا في دي قوي. هنقول ميت، لو شلنا ال E اللي في الآخر فاينل E هتبقى مات، مش هتنطق ميت خلاص. الفاينل اي بتأثر على الحرف الفاول اللي قبله، بتخليه لونج، بتخليه طويل. طيب دلوقتي بقى شورت، يبقى مات، سات، كات. يبقى اي كلمة راديكال فورم بتاعها او الشكل الصغير يعني الاساسي اللي هو بتبقى one syllable، غالبا لو لقيت A هتبقى short A. ايه العلامات المميزة زي لما تلاقي كلمة مثلا زي باك، لو سمعت اك لازم دي شورت A، لازم صوت الك ده يبقى سي كي، مش هيبقى كي. لكن لو لقيت كي بس لازم تضيف اي، فاما تقول لاك يعني نقص، فتتكتب لو سمعتها هتكتبها LACK، مفيش سي لوحدها ولا كي لوحدها. شورت A تبقى CK تتكتب، او لو لقيتها مكتوبة ACK تبقى تتنطق شورت A. طيب لو لاك قلناها ليك، يبقى CK تتقلب K وتبقى في فاينل E عشان ال A تبقى long A. فهمت التريك دي مهمة جدا، تعرفها كلمات كتير قوي بسهولة. لاك، ستاك، باك، بلاك، باك، وهكذا. طيب ايه الجملة بتاعتنا اللي احب اسمعها منكم وبراكتس عليها؟ نقول the black cat sat on the mat. the black cat sat on the mat، كلها شورت A. واتمنى لكم التوفيق، اتمنى نكون استفدنا وعرفنا ايه هي الشورت A. تابعوني ان شاء الله ناخد ونكمل ونعرف ال Italian A. Peace.